السلام عليكم ومرحبا بكم شهوات ام احمد. نتمنى يا ربي تكونوا كلكم بخير وعلى خير. اليوم غنوجد معكم الرغيف. عندي هنايا نص كيلو ديال الفرص، ضفت ليه معلقه ديال العسل وشوية ديال الملحة. وكنضيف واحد المعلقة صغيرة ديال الخل وكنعجنو بالماء عادي. بعد ما كنجمع العجينة كنخليها ترتاح، ونغطيها بالبلاستيك ونخليها ترتاح. بعد ما ارتاحت عملتها كويرات، ودابا غندوزو نسرحوا العجينة ونعمرها باللوز. عندي اللوز عقده، كنسرح العجينة وكنطويها على شكل رغيفه، كنضيف ليها واحد كويره ديال اللوز عقده، كنبقى غادا على هذا الشكل حتى تنكمل كاع دوك الرغيفات اللي عندي. وهادو هما الرغيفات بعد ما قرصتهم وقليتهم في الزيت ودوزتهم في العسل، وكنقدمهم بالصحة والراحة.